مساء الخير عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس. احنا ça va الحمد لله. انا الحمد لله بديت نريح، ça va mieux. على بالي les stories تاع البارح اللي درتو خلعوكم شويه. خلعت بزاف. خلعت بزاف الناس وين ولاو كامل توسوسو. هي في الحقيقة خوافه زياده، صح كانت مريضه و fragile شويه. لازم لها، واش كان لازم لها؟ كان لازم لها الراحه. وانا ما ريحتش. وهذه الخطرة راني مزيرها شويه، الحمد لله يا ربي. راني في 4 ايام ولا 5 ايام رابطها في الدار وما بقى لهاش، بقى لها واحد 3 jours واحد اخرين ولا ونشوفوا اذا récupér ات وريحت اللهم بارك. انا حابة ندير shopping. نزيد لك سمانه واحدة اخرى. انا حابة ندير shopping، انا حابة نروح الحمام، ما الحمام. كلشي مغلوق، ما كان والو. انا حابة نروح. عندكم surtout اللي مرض بالكورونا لازم يريحوا. حبيت نقول لكم juste باللي ما تخافوش، ماشي اي واحد فيكم بعد الكوفيد كاع تقعدوا عيانين، la fatigue تقعد كي تقعد لهم quelques mois. هي الحاجة الاولى لازم تكمل البروتوكول تاعك، و deuxièmement لازم الراحه الراحة الراحة الراحه، هي كلش، هي اللي داوي. مور ما باش يتاكدوا بلي براو كيحسوا روحتهم bien لازم يعاودوا يروحوا للطبيب، هو اللي ياكد لكم. ما تقدروش ت imaginer وحدكم في راسكم تقولوا خلاص برينا. Il faut faire attention. راحه، خذوها راحة au moins سمانه، ما تغركمش هذيك تاع تحس روحك خلاص bien bien. تعاود مور 15 jours ما يديروش des efforts كبار. هذه on sait jamais. نقصوا. يكونوا عندكم les surtout كوفيد راكم عارفين يقيس les poumons، وال poumon معناتها السوفل، واذا راح لك السوفل اي حاجة ديرها ت souffrir. صح. وبالشفاء عليكم كاع. ان شاء الله يا ربي. voilà راهو حابسني في الدار. اليوم جات تاني عجوزتي، bon البارح جات عجوزتي. حبيت تاني نعزي نبيله، بعثت لها déjà في privé ونزيد نعزيها ونقولها عظم الله اجرك وربي يعطيكم الصبر، راني حاسه. voilà ان شاء الله تلاقي بها في الجنة يا رب. À part ça حبيت نقول لكم سمحوا لي بزاف على la négativité اللي جازت عليا الايامات اللي فاتوا في les stories. سمحوا لي، c'est des périodes يجوزوا علينا كامل. على بالكم بلي هاد la période ما كاش اللي ما تجوز des moments pareils، ما كاش اللي ما يحسش بهاد l'énergie négative، ما كاش اللي ما تغمش، ما كاش اللي ما تقاسش، ما كاش اللي ما مرضش. voilà donc سمحوا لي. انا le but تاعي c'est ننشر الايجابيه، ننشر que la positivité، غير الحاجات الشابين. mais سمحوا لي ما زيدوش تشوفوا كاع la négativité عندي. Voilà, je suis vraiment désolée, mais à partir de demain, à partir d'aujourd'hui حتشوفوا que la positivité, que الحاجات الملاح. لازمكم تعرفوا حاجة باللي الكوفيد حاجة اللي لازم نتعايشوا معاها، لازمنا نت vaccin او، لازمنا ن protéger و رواحتينا. الكوفيد ماهوش رايح على عام ولا عامين ولا 5 سنين، حيقعد سنين ومنين على ولادنا و capable ولاد ولادنا. الوباء ما يروحش في عام ولا عامين يا ناس، لازم توالف تعيش، ما تضيعوش حياتكم، روحوا ت vaccin. باش نجي نقول لكم restez chez vous jusqu'à quand؟ لوقتاش تريحي في دارك؟ لوقتاش تريحي chez toi؟ Jusqu'à quand؟ ولادك ما يروحوا يقراو، انت ما تخدمي، شكون يخدم علينا؟ شكون يعيلنا؟ شكون يعيشنا؟ الحل ماشي restez chez vous، الحل c'est تروحي ت vacciner، ت protéger روحك، ديري التباعد، ديري la bavette تاعك، désinfecter يديك، تحمي روحك، تشربي تاكلي les compléments alimentaires على العام، les vitamines C، vitamine الزنك، المغنيسيوم، على العام تاخديهم. هذا هو الحل pour moi، وكل واحد و le point de vue تاعو. انا باش نقول لك restez chez toi، شكون يخدم عليك؟ شكون يصرف لك على ولادك؟ كيما انا si je reste chez moi شهر، شهرين، ثلاثه، شكون يخدم عليا؟ على خاوتي لي ما على شكون؟ على يما؟ على شكون؟ Est-ce que دقت على كاش واحد يجي يعيشك؟ ما كاش اللي يعيشنا. الماء وما كاش الماء، لو كان ما نخدموش نروحو نشرو الماء، الماء ما كاش يا عباد الله. انا نقول لكم ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء، ربي يحفظنا. اذا جا الاجل اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. اذا جا الاجل ان شاء الله ربي كما يقول يسهل لنا الشهاده، ان شاء الله ربي يجعلنا من اهل الجنه. واذا ربي كتب لنا عمر جديد من بعد هذا الوباء وربي كتب لنا طول العمر والحمد لله. هذه هي. احنا نامنوا باللي ماشي الكوفيد اللي راح يقتلنا، حي الموت تجينا كي كتبها لنا ربي. Voilà هذا ما كان. انا command يت لهم العشاء من عند la maison وعجوزتي زادت دارت لنا الرشته. Voilà donc كاين les enfants et tout ما ياكلوش الرشته، donc command يت لهم من عند la maison. انا نموت على الرشته تاع عجوزتي بزاف بنينه. Voilà et تاني. دوك نوريكم واش commandيت من عند la maison. عنده ماكله بزاف بنينه الحق. كي كنت مريضه اليامات اللي فاتوا سلكني، كنت commander غير من عنده. voilà، اروحوا معايا les copines. اليوم تاني j'ai commandé العشاء من عند restaurant la maison. اليوم عندي ضياف، على بها commandيت بزاف حاجات. bon، هنايا عندنا poulet grillé ب les frites، ب les légumes، ب le riz. هنا عندنا tagliatelles champignons poulet. هنا عندنا spaghetti viande hachée. هنا عندنا des pâtes بال saumon. هنا عندنا viande hachée هكا كفته بالبيض و le riz، les légumes و les frites. وهنا اللحم مع les frites، les légumes و le riz. ماكلتهم grave بنينه، تجيني متشهيتها، surtout les tagliatelles تاعهم.